السلام عليكم الدراري البنات، مرحبا بكم في نوفيل فيديو ديال باربير سكواد. رمضان مبارك سعيد. سي فغي تعطلنا في هذا الفيديو ديال رمضان اللي فيها لا نوتريسيون والتدريب، ولكن فو ميو تار كو جامي. دونك اليوم غنديرو هذا الفيديو كامله مخصصه لا نوتريسيون والتدريب في رمضان وجميع الاراء ديالنا على هذا الموضوع. Par contre, on n'est pas des spécialistes, on n'est pas des médecins, on n'est pas des coachs. Ce sont juste nos avis, donc نقول لكم تبعوهم وغادي تستافدوا منهم سيرمون بزاف. يلا sit back, relax and enjoy the video. الموضوع الاول اللي غادي نطرقوا عليه اليوم هو التغذيه. دونك كاين بزاف الهضره في الانترنت، بزاف اليوتيوبرز يقولوا لكم شنو خاصكم تاكلوا شنو ما خاصكم تاكلوش، ولكن at the end of the day كلشي تيرجع للتوتال كالوريز ديالكم والماكروز ديالكم، واش تطبقوهم ولا لا. الاحتياجات ديالكم هو الاحتياجات ديالكم، سواء في رمضان ولا من غير رمضان. الا كنتو في البوركين ولا في الكاتين، تبعوا ديما لو نومبر دو كالوري ديالكم وغادي تبقاو في الميم نيفو ولا لوبجيكتيف اللي باغيين توصلوا ليه. ليكواسيون اي سامبل كيما تنقولوا، الا كان لوبجيكتيف ديالكم هو زياده في الوزن، دونك خاص التوتال كالوريز ديالكم يكون تيديباسي البوزوان اللي خاص لو كور ديالكم. الا كنتو باغي تنقصوا في لو بوا، خاص التوتال كالوريز تدخلوا لو كور يكون قد الاحتياجات ديال هذا لو كور ديالكم. ولا كنتو باغي تمانتينيو لو بوا ديالكم، خاص يكون التوتال كالوريز اللي تعطيو لو كور يكون تقريبا تيساوي لو بوزوان اللي خاصو. الا ما كنتوش عارفين شنو هما تعرفوا تحسبوا لي كالوريز ديالكم والماكروز، رجعوا على الفيديو اللي دار سيمو قبل، فيها كلشي وكاع المعلومات اللي خاصكم تعرفوها. دابا باغ كونطخ الحاله الخاصه ديال رمضان هو انه الظروف الشخصيه ديال كل واحد تتبدل. كاين اللي تيعيش مع العائله ديالو، كاين اللي تيعيش بوحدو، كاين اللي يمكن له يقاد ماكلته بوحدو، كاين اللي الوالده اللي تتقاد لهم الماكله. دونك كاين الناس اللي تيسوبيو هذاك الاكل ديالهم، وكاين الناس اللي يمكن لهم يتحكموا فيه. بالنسبه للناس اللي تيعيشوا مع العائله ديالهم، كيف ما قلنا يمكن لهم يتحكموا في حاجه وحده، هما لي بورسيون اللي يمكن لهم ياخذوا في هذاك الشيء اللي تيتحط في الطابه. حاولوا تعرفوا اون غرو شنو هما الماكروز وعدد الكالوريز ديال ابروكسيماتيفمون الماكله اللي تتحط، وحاولوا تدخلوها في الديال ديالكم ديال لا جورني. ولا كان صعيب عليكم باش تحكموا وتتبعوا الكالوريز ديالكم والماكروز، وما حاولوا تتبعوا توتال كالوريز والكميه ديال البروتين اللي تاخذوا في لا جورني. هادو هما لي دو بوين لي فريمون مهمين. و لي دو الكاربس والفات يمكن لكم بلوز او موان تجيبوهم على حسب لي زوبجيكتيف ديالكم. مي يسالي رمضان حاولوا فريمون ترجعوا لي زابيتود ديالكم كوريكتوم. المائده ديالنا المائده المغربيه تقريبا غنيه بالفات، الشباكيه، الحريره والسلو وما جاوراهما. مي بون، انا بالنسبه لينا رمضان هي فرصه باش انكم تعيشوا الاجواء الرمضانيه مع العائله ديالكم، والمينيموم هو انكم تجلسوا في العائله مع العائله ديالكم تعيشوا هذه الاجواء هذه. دونك ما فيها باس واحد يسفي بليزير مع العائله في الشيوات اللي تحطوا، ولكن تحكموا في لي بورسيون ديالكم وحاولوا تدخلوا كاع داكشي اللي كليتو في الاحتياجات اللي خاص الكور ديالكم، باش كومسا ما ديباسيوش سواء كنتو في زياده الوزن ما ديباسيوش في الكالوري ديالكم، ولا في نقصان الوزن لي كالوري اللي خاص الكور ديالكم. دونك في رمضان غادي يكون عندكم تقريبا واحد 8 سوايع ديال الاكل من الفطور حتى السحور. هادو هما لي دو بلا اللي خاصكم تركزوا عليهم. اي اونتر طون بيناتهم حاولوا تدخلوا الماكسيموم دو بلا اللي يمكن لكم توصلوا بهم لي زوبجيكتيف ديالكم. اذا كان عندكم لي زوبجيكتيف ديال اون تيرم دو كالوري فريمون طالع، حاولوا تشربوا لي كالوري ديالكم، تصايبوا دي سموتيز، دي شيكر ديال الواي اكسيتيرا. كوم سا غادي تعاونكم بزاف باش او موان تدخلوا لي كالوري اللي خاصكم اللي خاص الكور ديالكم. وما تنساوش نقطه مهمه بزاف، شربوا الماء بزاف. ما نقدرش نانسيستيو كثر على هذا البوان. الماء مهم بزاف، سورتو الا كنتو غادي ترينيو في رمضان. هذا البوان غادي نطبقوا عليه طواليت. دونك هادو هما النقط المهمه الدراري. حاولوا تتبعوا لي كالوري ديالكم وتحافظوا تقريبا على لي ماكرو ديالكم، وبالاخص لي بروتين. و فوالا بالنسبه للناس اللي ما تيتبعوش هاد لي دو بوان وتمشيو بطريقه عشوائيه، فالنتائج غادي يكونوا عشوائيه بطبيعه الحال. والا تبعتوا لي كالوري ديالكم فما تخافوش من فقدان ديال لا ماس مسكولار، لان الكور ديالكم تعطيو الاحتياجات ديالو.
الا كيشتو قل من لي كالوري ديالكم فالجسم ديالكم غادي يحتاج انه يضطر انه ياخذ من العضلات ديالكم، وهذه هي فاش توقع داكشي اللي ما تتبعوش. دابا بالنسبه للنقطه ديال المكملات الغذائيه، هذه النقطه جد حساسه لان كاين اللي يقول لك مهمين جدا في رمضان، كاين اللي كيتم الترويج ديال الكازايين بواحد الصوره لا يتخيل. دونك المكملات الغذائيه ماشي مهمه، الا كنتو تاخذوا الاحتياجات ديالكم من الاكل ديالكم فما يحتاجوش كاع لي كومبليمون. ثاني حاجه الا كنتو مولفين تاخذوا الواي بروتين قبل رمضان فحافظوا على الاكل النظام لي زابيتود ديالكم وكملوا انكم تاخذوا الواي اكسيتيرا. بالنسبه للكازايين هذا لو بوين تيقول لك ان الكازايين غادي يحافظ لك على الكتله العضليه اكسيتيرا، مي هذه سي دي بيور ماركتينغ. دونك الكازايين سي اون سورس دو بروتين بحال الواي، هو انه تيستخدم بطريقه جد ثقيله. الا كنتو تعطيو لو كور ديالكم لو بوزوان ديالو اون تيرم دو كالوري ف ما تخافوش من لا بيرت ديال لا ماس مسكولير. وبالنسبه للكرياتين عنده بريفمون عليها حيت ديجا كنا درنا اون فيديو كومبليت. مي بالنسبه لرمضان يمكن لكم تاخذوا النص ديال لي زابيتود ديالكم اللي كنتو تاخذوا قبل رمضان. لوبجيكتيف هو انكم تحافظوا على النيفو ديال الكرياتين اللي في الكور ديالكم وتعطيو مينيموم دو سورس ديال الاي تي بي بالنسبه لي جور اللي غادي تكونوا اون اكتيفيتي ولا في لونطرينمون ديالكم. وبالنسبه للناس اللي غادي يحبسوا الكرياتين ف كيف ما تعرفوا خاص واحد 3 سيمين باش هذيك الكرياتين من سورس ديال الكومبليمون اللي في الكور ديالكم باش تمشي. دونك لا حبستي في الاول ديال رمضان غادي تبقى توجور عندك الكرياتين في الكور ديالكم وغادي خصك توجور تبقى تشرب اسي ديال الماء في لا بيريود اللي عندنا مسموح فيها الاكل. دونك احسن طريقه ولا كومبرومي هو انكم تحافظوا على الانتاج ديال الكرياتين ولكن نقصوا منه، بحال شي 5 غرام خذ 2 ولا 3 غرام في النهار. وبالنسبه للناس اللي بون خدوا ديجا الكازايين ديالهم ولا عندهم ديجا انهم لانتونسيون باش ياخذوه، بالنسبه ليا الكازايين غادي يعاونك حاجه وحده هو انك الا خديتي مورا السحور ديالك كملتي به السحور ديالك فانك غادي تحس براسك شبعتي دغيا غادي تولي فول. دونك مع الكازايين هو ثقيل دونك غادي صافي الا كانت عندك شي ان تي كو غادي صافي ديك الساعه غادي تكملو وغادي ديك الساعه غادي تشبع مزيان. دونك ابار سا كيف ما قلنا تو غوفيان ان لو نومبر دو كالوري و لي ماكرو ديالهم. وبالنسبه للناس اللي عندهم الشهيه ضعيفه دونك دغيا تيشبعوا تياكلوا غير شويه وصافي تيقول لك بركه هي وبغاو ميمتو في رمضان يحافظوا على الماس مسكولير ديالهم. فعندكم ان بوين يمكن لكم تلعبوا عليه هو تنقصوا من لاكتيفيتي ديالكم. دونك كنتي تريني 6 فوا ولا 5 فوا بار سيمين قبل رمضان نقص الوتيره ديال لونطرينمون ديالك في رمضان 2 ولا 3 ولا فريمون ماكسيموم 4 فوا بار سيمين. لا بيريود ديال لونطرينمون ديالك حتى هي حاول تنقص منها. دابا الدوزيام بوين ديال هاد لا فيديو هو لونطرينمون ولا التدريب. دونك رمضان هو فريمون ماشي الفتره باش انكم تحاولوا تيستيو الماكس ديالكم في شي موفمون ولا ترينيو بنفس الانتونسيتي ولا لا فورس اللي كنتي ترينيو بها قبل رمضان، لان لو كور ديالكم ما غاديش يكون فريمون ديسبوزي لانه يتبعكم في هاد لي زوبجيكتيفات. دونك اهم حاجه لان خاصكم تركزوا عليها هي لا مانتونونس. في رمضان بطبيعة الحال خاصكم تنقصوا من الفوليوم ديالكم. الا كنتو تترينيو دي سيري ديال 12 ولا 15 ريبيتيسيون نقصوا فريمون بزاف. انا تنفضل دي سيري دو 5 فريمون تحافظ اون ميم طون على لا فورس ديالك و ميم طون ما تديرش مجهود جبار وركزوا برينسيبالمون على لي موفمون كومبوزي ولا لي موفمون ديال الفول بادي. دونك عندكم سكوات ديد ليفت البانش بريس الاوفر هيد بريس البول ابس دونك باش تكسر الظهر والروز دونك الباربل روز ولا موفمون ديال الظهر. حاولوا تلعبوا بهاد لي موفمون هادو اون موين 3 فوا بار سيمين ويجيكم مع ورك اوت ديالكم اللي فيه فول بادي. دونك ديروا نهار فيه سكوات مع البنش بريس مع البول ابس وديروا نهار عاوتاني ديال ديد ليفت مع الاوفر هيد بريس ومع الباربل روز وحاولوا تلعبوا بهاد لي موفمون هادو في لي سيونس ديالكم وحاولوا ترتاحوا الماكسيموم بالنسبه اونتر شاك ريبيتيسيون.
انا فريمون تنفضل نرتاح اونتر 5 حتى 6 مينوت اونتر شاك ريبيتيسيون. او ميم طون تنرجع لا فورس ديالي والانرجي ديالي، ترتاح مزيان وتنرجع ندير لو ريست ديال لي سيري. نساو الاكسسوارز اللي عزيز عليه يتريني لي برا ويتريني الكالفز، نساوهم في هذا رمضان. ما غاديش تكون ان ابور كبير في هاد لي موفمون، دونك نساوهم حتى رمضان وعاودوا رجعوا عليهم. علاش قلنا خاصكم تركزوا على لي موفمون كومبوزي ولا لي موفمون دو باز، لانه هما اللي غادي يمكن لكم باش تحافظوا على القوه ديالكم، ولا حافظتوا على القوه ديالكم غتحافظوا على لا ماس مسكولار ديالكم، وهادشي اللي بغينا. وبالنسبه للدراري هما دي بيور بادي بيلدر، دونك ممكن لهم باغ اكزومبل يترينيو مورا الفطور. نصيحه هي انكم تختاروا 4 ولا 5 اكزرسيس باغ بوك مسكولار وتخدموا عليهم، ولكن ما طبيعه الحال ما تكونش نفس الانتونسيتي اللي كنتو خدامين بها قبل رمضان. وبيان سور هذيك ما غاديش ترينيو حتى الفيلر، يعني زعما الارهاق التام ديال لو موسك. دونك هذا لو بوين سي فريمون عالي. كاين واحد لو بوين ندوي عليه بريافمون، هو ديال كيفاش تحدد لو بوا اللي تخدم فيه في شاك موفمون في هذيك الحصه ديالك. الوغ كاين التكنيك سميتها ار بي اي. ار بي اي اللي هي ريت اوف بيرسيفد اكزرشن. دونك هاد لا تكنيك سي واحد ليشيل من 1 حتى 10، وكل نقطه من 1 حتى 10 عندها بحال اون بيرسيبسيون ديال كيفاش تشوف لو بوا اللي غادي تخدم بها ديك النهار. الار بي اي بحال دابا من 7 هو ان بوا يمكن لك تخدم به لي سيري لو نومبر دو ريبيتيسيون اللي باغي دير، ويبقى لك 3 ريبيتيسيون يمكن لك ديرهم ولكن ما غاديش ديرهم. دونك عندك خاصك دير 5 ريبيتيسيون، يمكن لك دير اون تو 8 ديال ريبيتيسيون، ولكن انت غادي دير غير 5. دونك تحدد لو بوا لانك يمكن لك دير فيه 8 ديال ريبيتيسيون، ولكن انت هذيك لا سيري غادير فيها غير 5 اي انسي دو سويت. دونك الناس اللي تعرفوا هاد التكنيك ولا بغاو يتعلموا منها اكثر يقلبوا على دي ريشيرش. حنا من بعد ان شاء الله غنديروا اون فيديو باش نشرح لكم اون ديتاي كيفاش تستغلوها في التمرين وفي البروغراماسيون ديالكم. سينون لا ما بغيتش تصدوا راسكم بزاف زابطيو ودوزو لحاجه اخرى. بالنسبه للقضيه ديال الكارديو، دونك لا كان لوبجيكتيف ديالكم اون ميم طون في رمضان انكم تنقصوا من البوا، النصيحه في الكارديو هي انكم تنساو الهيت كارديو، دونك الهاي انتنسيتي، وركزوا على فريمون لو انتنسيتي الكارديو في اون ديوري لي فريمون كو فو بوفي يمكن لكم تحملوها. حقاش مع الكارديو لا ديزيدراتاسيون غادي تجي فريمون رابيدمون وممكن ليها فريمون تاثر عليكم. دونك خدموا فريمون كارديو بالمستطاع ديالكم، ما تحاولوش تفورسيو بزاف. سينون الدراري ميمكنش لهم يديروا الكارديو ولا بحال دابا ميمكنش لهم يترينو من الفطور ويديروا كارديو مزيان، ولا عندهم مال ولا تيجيو عيانين من الخدمه وغادي يقدر يدير الكارديو ديالهم قبل من الفطور. دونك حاولوا فريمون تلعبوا على لاسبي ديال لا نوتريسيون والماكله ديالكم الا بغيتو تنقصوا من البوا، و حتى بهاد لاسبي غادي يكون عندكم النتائج. دونك نقصوا من لابور كالوري ديالكم. بيان سور ما غادي تجيوش تنقصوا واحد 500 ولا 1000 كالوري دقه واحده، مي حاولوا تمشيو بروغريسيف. دابا ندوزو واحد لو بوين فريمون مهم، هو شنو هي احسن وقيته باش ترينيو فيها. دونك كيف دابا كاين قبل من السحور، كاين قبل من الفطور، كاين من بعد الفطور، كاين مورا التراويح. هاد احسن وقت ديال لونطرينمون غادي فريمون يفاريا من بيرسون لبيرسون على حسب الظروف الشخصيه ديالكم. الا كنتي خدام ولا كنتي قاري، الا كنتي تتعيش مع العائله وخاصك تكون جالس معاهم في الفطور، ولا كنتي عايش بوحدك ويقول لك تصرف في الوقت ديالك كيف ما بغيتي. ما كاينش فريمون ان وقت اللي هو غادي نعمرو على كل شيء، و سا ريفيان في اون كونت على الظروف الشخصيه ديال كل واحد. ودونك باش تلقاو الوقت اللي يلائمكم حاولوا تفكروا اون بروميير انكم خاصكم يكون عندكم سوفيزامون ديال الوقت ديال النعاس اللي تعطيو للكور ديالكم، تاكلوا الماكله مزيانه باش توصلوا لوبجيكتيف اون تيرم دو كالوري لي ماكرو ديالكم. حاولوا بيان سور تارونجيو هادشي مع الظروف العائليه ديالكم. انا شخصيا تنفضل انني نتريني ساعه ونص قبل من الفطور، كوم سا تبقى ليا الفتره ديال الليل باش تمشي للجامع وتدير صلاه التراويح، و ميم طون
بيسكو ما غاديش تريني بالليل، غادي يمكن لك تاخذ كاع لي غوبا اللي غادي يخصوك وتشرب سوفيزامون ديال الماء، و ميم طون تنعس 7 ولا 8 ديال النعاس ديالك، حقاش لو لوندوما خاصك غادي تكون خدام ولا كنتي خدام لو لوندوما. الوغ بالنسبه للوقيته اللي تنصحوا بها باش ان الواحد يتريني فيها في رمضان، عندكم دو شوا، سوا تريني قبل المفطر وخاصها تكون ساعه ونص قبل من الاذان، وغادي تكون الحصه ديالك فيها غير لي موفمون كومبوزي. دونك كيف ما قلنا قبل السكوات، بنش بريس، ديد ليفت، اوفر هيد بريس، البول ابس وباربل روز، ودا ترتاح تقريبا واحد اون موين 5 مينوت اونتر شاك سيري. وبالنسبه للناس اللي تيفضلوا انهم يترينوا مورا الافطار، فاحسن وقيته هي مورا صلاه التراويح. دونك تتكون ديجا كليتي سوفيزامون ديال الماكله، وتتكون عطيتي لو كور ديالك اسي ديال الماء. دونك اون موين خاصكم شربتي واحد 1 لتر ادمي ولا 2 لتر ديال الماء، باش كوم سا لا سيونس اللي غادي تدوز في لاصال تكون برودكتيف. وهنا دونك اون كي لك تريني مانيير سيميلير اللي كنتي تريني في قبل رمضان، مي بيان سور غادي تنقص من الفوليوم شويه، تنقص اوسي من لانتونسيتي. الوغ بالنسبه للباور ليفتين، الموفمون اللي تيتقاس بزاف في رمضان هو البنش بريس. دونك البنش بريس كيف ما تعرفوا لي تري كوريلي مع النيفو ديال الماكله اللي تاكل. لما كنتيش واكل بزاف البنش بريس ديالك غادي يكون ضعيف. دونك في رمضان نسى الجيمز في البنش بريس، وحاول انك تمانتيني ماكسيموم لي شيف ديالك قريب لي شيف اللي كانوا قبل رمضان. بالنسبه للسكوات والديد ليفت جينيرالمون ما تيتقاسوش بزاف، يمكن لك ما غاديش انك تبغي تزيد فيهم، مي لوبجيكتيف هو انك تبقى قريب من لي شيف اللي يمكن يشدك قبل رمضان. ما نساوش حنا في رمضان دونك البريوريتي ديما هي لاسبي ريليجيو. بون على حسب دونك كيفاش نتوما تتسلكوا في هاد الشهر هذا. الوغ دابا ندويو على بعض الفوائد ديال الصوم وشنو دار في لا ريشيرش ساينتيفيك على هاد القضيه ديال الصوم مانيير جينيرال من غير رمضان ولا في رمضان. دونك اقرب حاجه اللي تتشبه للصوم ديالنا في رمضان هي انترميتنت فاستين. دونك الانترميتنت فاستين هو واحد النظام ديال الغذاء، نظام غذائي لانك تكون فيه صايم بوندون 16 heures في لا جورني ولا تاكل بوندون 8 heures. دونك هذا هو الموديل تقريبا اللي هو كومان في بزاف، بيان سور كاين دوطخ فارياسيون ديالو. علاش تنديرو هاد الانترميتنت فاستين؟ هو بالنسبه لبزاف الناس بور كريي ان ديفيسيت كالوريك اللي تعاونهم في فقدان الوزن. بالنسبه لدوطخ جون تتلائم تو سامبلوم مع الكوتيديان ديالهم. دونك يمكن له يسون بوندون الوقيته ديال الخدمه ديالو يتوصل للدار عاد انه ياخذ لي غوبا اللي خاصهم. دونك سا ديبون بيان سور الظروف ديال كل واحد. دونك شنو قالت لنا لا سيونس؟ هي لي غروند لين. الصوم تيعاون باش يزيد في الهرمون ديال لا كرواسونس. دونك الزياده ديال الهرمون ديال الكرواسونس تعاون في لا سانتيز ديال البروتين، اي كي دي اميليوراسيون ديال لا سانتيز ديال البروتين دونك دي اميليوراسيون ديال ولا كاع في الماس مسكولار. الصوم كذلك تيزيد في لا سونسيبيليتي ديال الانسولين ديال لو كور، اي دونك لاميليوراسيون ديال لا سونسيبيليتي تعاون لو كور باش انه يستوكي موان دو غرا، اي اوسي باش انه يزيد في الماس مسكولار. الصوم كذلك تيزيد في السيستم اميونيتير ديالنا، تياميليوريه، تينقص النيفو ديال الانفلاماسيون، وبيان سور تعطي راحه للسيستم ديجيستيف ديالك من الاكل ديال السنه كامله. دونك كاين بزاف الفوائد ديال الصوم ويفو نبروفيتي في هذا الشهر هذا. دونك فوالا لي زامي سا سرا تو بور هاد الفيديو. جيسبر كونوا طرقنا لكاع لي كيسيون اللي تيطرحوا اللي تفكروا فيهم في رمضان. لا عندكم دوطخ كيسيون خليهم اون كومونتير نحاولوا نجاوبوا عليهم. ما تنساوش انكم تلاقيو الفيديو تبارطاجيوه مع صحابكم، ولما تابونيتوش في لاشين تابوناو معنا، سا نوزيد انورميمون باش نحاولوا نكملوا في لي فيديو ديالنا ونعطيوكم توجور بلوس دو كونتوني في لي انفورماسيون. دونك فوالا نتلاقاو ان شاء الله في لا بروشين فيديو. رمضان مبارك سعيد encore une fois.